الست اللي خدت نوبل من تحت ايد ترامب في سنة 25. العالم كله اتفاجئ، مش ترامب ولا رئيس ولا منظمة عالمية اللي خدت جايزة نوبل للسلام. اللي خدت جايزة نوبل للسلام كانت ست من فنزويلا اسمها ماريا كورينا ماتشادو، الست اللي واجهت ديكتاتور وكسبت احترام العالم كله. بس قبل ما تبقى بطلة عالمية كانت مجرد بنت اتولدت سنة 67 لعيلة غنية جدا. أبوها مؤسس واحدة من أكبر شركات الحديد في البلد، يعني مفيش حاجة كانت ناقصاها. اتولدت في بقها معلقة ذهب. بس ماريا مكانتش البنت اللي بتحب العيشة المريحة. درست هندسة صناعية في جامعة فنزويلا المركزية، وبعدها راحت جامعة ييل الأمريكية وخدت ماجستير في السياسة العامة. من بدري جدا كانت شايفة إن بلدها ماشية في طريق مظلم، وإن الأغنياء ساكتين والفقراء بيموتوا. رجعت فنزويلا قررت تعمل المستحيل. سنة 2002 أسست منظمة اللي كانت أول منصة مستقلة لمراقبة الانتخابات في تاريخ البلد. يعني الست دي كانت بتقول للعالم أنا هراقب الحكومة اللي بتزور الانتخابات. رئيس فنزويلا وقتها تشافيز اعتبرها خاينة واتهمها إنها عميلة لأمريكا، وبدأت مطاردتها، تحقيقات، مداهمات، تهديدات. بس ماريا كانت دايما قد الكلمة، وفي سنة 2010 دخلت البرلمان، لكن صوتها العالي خلى مادورو اللي كان رئيس وقتها يطردها من المجلس حرفيا على الهوا. ومن بعدها حياتها بقت مطاردة علنية. اتمنعت من السفر واتسحب منها الجواز، واتمنعت من الترشح للرئاسة رغم ان شعبيتها كانت مولعة الشارع. بس الشعب منسيهاش، كانت دايما بتنزل وسط الناس تهتف وتتكلم، والجنود حواليها شايلين سلاح وهي ما بتتهزش. وفي سنة 24 العالم كله بدأ ياخد باله. ماريا كانت صوت المعارضة الحقيقية اللي مش بيخاف. ومع انتخابات مزورة جديدة العالم بدأ يسمعها أكتر من أي وقت. وفي أكتوبر سنة 25 لجنة نوبل أعلنت المفاجأة، ماريا هي الفايزة بجائزة نوبل للسلام. العالم اتقلب، لأن في نفس السنة كان ترامب مرشح برضه. بس الجايزة راحت لست، لواحدة ما عندهاش جيش ولا حزب، بس عندها شجاعة وصوت ما بيتكتمش. ولما وقفت تتكلم بعد الجايزة قالت جملة وجعت كل اللي سمعها: الجايزة دي مش ليا، دي لشعب فنزويلا اللي لسه بيتعذب. ماريا مش بس فازت بنوبل، هي فازت بمعركة ضد الخوف. في بلد بيخاف من الحقيقة كانت هي الحقيقة. ودي كانت حكاية ماريا كورينا ماتشادو، الست اللي خدت نوبل من تحت ايد ترامب وبقت هي بطلة الحكاية. ما تنسيش تتابعيني في بطلة الحكاية، عشان كل واحدة عندها حكاية تستاهل تتحكي.